مرحبا، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم شو اليوم؟ اليوم عنا طلبية طلبية SHEIN. اليوم طلبنا طلبية SHEIN، طلبنا من فترة طلبية SHEIN ووصلتنا، جبنا شغلات عشان عيد ميلاد سارة، في شغلات ما إلها داعي سارة اشتريتها. ف لا لا إلها داعي، عشان أنا كثير هذول الأشياء منتظريتهم من ما بعد من أسبوع. من أسبوع منتظريتهم. خلينا نفتح طلبية SHEIN. يلا. مستعدة؟ مستعدة. يلا، فرح نفتحها هلا. افتحي. عشان أنا كنت منتظرة، كنت بس بدي أفتحها قدامكم عشان يي كمان كيس ورا كيس، كيس ورا كيس حاطين. ايش هذا؟ Okay، شو رح نبدا؟ رح نبدا اول بفستان سارة. فرجيك اياه. Okay، فرجينا الفستان اول، ان شاء الله يطلع زي ما انا بدي اياه. ليش عم طقطقه هون؟ مفتوح من هون. افرجيكم الفستان. هذا فستان جبته لعيد ميلاد سارة. شوفوا، wow، عن جد زي ما بدي انا. يا الله، كثير حلو. على فكرة رح تستغرب انه انا مش جايبت لها اسود بعيد ميلادها، ولكن في اشي فكرة ببالي بدي اسوي لها اياها، بس ما رح نقول لكم، لازم تشوفوا على Snap وشو. فمشان هيك هاي اللي هون هي رح تكمل هاي، فهاي ما رح افرجيكم اياها، sorry. Sorry. بس رح افرجيكم الفستان قديش هو حلو. شوفوا ما حلاه، عن جد كثير حلو، ما توقعته هيك. حتى انا. Wow، عن جد رائع. شوف الكشة. حلوة كثير، كشة. شو اسم هي؟ نفشة نفشة. فهذا فستان سارة، هو backless اسود طويل. فهلا افرجيكم الشيء الثاني. يلا، انا وياك نسوي هيك. هون الشغلات كلها لسارة. فينا نفتح هلا؟ يلا اكيد رح نفتحها هلا. فرح ابلش، سارة بدها تبلش باغراضها اول شيء، ف رح افرجيكم الطقم الثاني اللي جبته انا لسارة. هذا بجنن، بس ان شاء الله يطلع زي ما انا بدي. طلعي طلعي طلعوا. طلعوا. Wow، عجل اشياء SHEIN خرافية. شوفوا هذا احلى، شوفي بجنن. طلع كيف جاي مع تنورة، كتير حلو هيك يجي، ومع التنورة هون فوق هيك، التنورة مع الكنزة بجنن. رح احط لكم صورهم هون عشان لا مش عليك. Okay، جنب سارة، فكتير حلو، حبيته. حلو، عجبك؟ كتير حلو. Okay، رح افرجيكم كمان هذا، جبت لها صندل لسارة، افرجيكم اياه. شو هذا؟ شوفوا هذا الصندل جبت لها اياه، كتير حلو مع الفستان اللي جبت لها اياه. شوفوا هيك. هيدا هو. ليش حطيتي عليه؟ Okay، هاي هو. شوفوا كتير حلو. حلو، عجبك؟ لان هاي الشغلات انا نقيتها سارة ما شافتها. بس اللي هون ترابي. في شغلة رح نطلب، استنوا، طلبنا هاد من SHEIN، حامل التليفون. استنى افرجيكم شو هاد. حامل التليفون. ما اصغره. كتير صغير. مبين على الكاميرا على الهاي كتير صغير. كتير صغير عن جد. استنى عاد بركب. استنى أفرجيكم. هي هيك، هاي حاملة الكاميرا. هاي هيك عشان تحمل التليفون، بس كتير صغيرة، مبينة كانت كبيرة، بس يلا مش مشكلة. خلص عادي، المهم هذول. ما وقفت عليها، بس كتير صغيرة مبينة بالهاي كانت كتير كبيرة. هاي حاملة التليفون. و هاي ما حفرجيكم اياها لأن هذا فستان سارة. شو جبت لسارة؟ تيرا، عرفتوا شو هاي؟ استنى افرجيكم اياها. انا جوعان عشان استني، هذا. Okay، افتحي هاي. Okay. هاي تيجي مع لوحة عشان نركبها. okay. استني شوي، المساعدة قليلا. هاي لوحة هيك بتيجي، ماشي، وبيجي معها شو؟ وبيجي معها الخرز كتير، يا الله هذا منهم في 1000 سنة. wow، هي الخرز سارة لازم تحطه هون، تلزقه هون، خرزة خرزة لازم تلزقهم هون سارة. وهذا بيجي أدوات عشان نركبهم. ايوه والله بيجي معها شغلات كثيرة بس. واللوحة، واللوحة عشان نحطها هيك نعلقها، شوفوها هيك بتيجي. احذر شوي الثانية رح فرجيك اياها. احذر. فكرة. قلم سحري. هذا اللي كان بدي اياه. تكتب فيه، ما بيبين غير لما ايش؟ بدي هذه افتحها. لا هلا. عشان نجربه شوي. okay، وجبت لسارة هذا ستراس، استنى افرجيكم هيك. هذا ستراس جبت لها اياه، بنحط على الانف صح؟ العين. هيك شغلة. وتحطها. وجبت هاي للمكياج لإلي. شوفوا هو بيجي قلمين، واحد بيضوي بس، واحد بيكتب بس. هذا أول شيء كثير صغير. سارة رح افرجيكم بعدها هذا. وهذا اللي بيضوي. هلا بتجربي لنا اياه هلا. هي بيضوي. ياي ما احلى. هلا نجيب ورقة هلا كمان شوي. شوفوا هدول الفرشيات جبتهم للمكياج عشان الايلاينر، لاني ما بعرف ارسم ايلاينر ابدا، فقالوا هدول مناح كتير للمبتدئين مثل حكايتي اللي ما بيعرفوا سؤال. يرسموا الايلاينر. استني، في قلمين هون، في قلم هون، في قلم هون، شو هدول بيساووا؟ هلا نكتشف معاكم. مالك؟ خلينا نكمل. شغلة كتير حلوة، أنا كنت منتظريتها. شو هاي؟ كمان جبت هاي للتليفون. هاي للتليفون عشان لما تيجي أصور. تعلق أي شغلة ألزق فيها. في شغلة أنا كمان أهم شغلة عندي. شو؟ هاي آخر شيء. واحد، اثنين، أنا. يلا. شو هذا؟ عشان امسك. افتحي، أشوف شو هذا. يا الله تنساني هذا افتح. يلا افتحي سوسو. oh my God، شوفوا دفتر كتير كتير كبير، بيكون كله استيكرات. هذا الدفتر طبعا فرجيكم كله استيكرات، بس والله حلو. حلو. امتى حتخلصي هذا؟ امتى حتخلصيها؟ ما بعرف. رح تطول لتخلصي، ما علينا. شوفوا، وهاي وعليه تيجي من معاها عشان لما زي راح افرجيكم اياها، طول sticker صغير، اذا ما بعرف اذا راح يبين، بس استنوا نحاول. استنوا كيف هاي تساوى؟ هيك. تساوى، استني. على ما اعتقد. هم ما راح تبين على الفاضي هاي. استني استني، هاي لازم اذا بدك تمسكيها هيك مثلا. يلا امسكي. هاي. يلا يلا سوي هاي قربي كده. سارة على الكاميرا، قربي قربي قربي. اثنين، ثلاثة، هيك زي هيك. طلعت معها. يا برافو سوسو. حكيتها. نص الشغلات حكي فاضي ونصها مين قال حكي نص فاضي؟ الشغلات حكي فاضي لسارة ونصها شغلات كتير حلوة. رح أصور لها سارة لعيد ميلادها شورت كتير حلو، رح نزلكم إياه بعيد ميلادها بإذن الله. استنونا. استنوا أنا عشان حكيت لهم راح أسوي هاي هلا. هون اكتبي أشوف، هون اكتبي. ماشي رح نكتب. sorry افتح القلم هذا. لا بده بيضوي. يلا. اكتب بس هذا ما بيكتب كأنه على هذا. أشوف. أضوي. والله بيكتب. هيك مو مبين شيء صح؟ صح. okay شوفوا هيك، ما بعرف اذا مبين عليكم. ايوه بين؟ شفتوا كيف؟ انا مسك. عن جد كثير حلو. wow. عجد عجبني. هاي فيك يعني إذا بدك أسرارك هيك. لا أنا ما عندي أسرار والله، ما عندي okay، أسرار. بعرف. بس أنت إذا أنت بدك، حتى في قلم هون، ما بعرف إذا بده. الاثنين نفس الشيء ماما، عادي. حطوا لك اثنين احتياط. خليني أشوف يضوي هذا. لا. wow. عندنا اثنين. اثنين ماما، الاثنين. جربي انت اكتبي وانا اكتب بكتب. شيء، استني. شوفوا كيف. يلا، نضوي. okay يلا اضوي. وين الضوء؟ هي اطفي، وطي هذا، سكري الوطي. يلا هاتي اشوف. انا يلا. واحد، اثنين، ثلاثة. استني انتي مش مبين؟ مو مبين؟ ما بين؟ استني استني. بين، هيا. بين بس مش كتير. بس مو كتير، هيو ها. ما بين. مو كتير بس okay. هيك بنكون خلصنا طلبية SHEIN، ولكن صراحة رح تقوم تقيسي الفستان. متحمسة أنا كثير حتى أشوف الفستان كيف عليها. بو. فلهون بكون خلص الفيديو، لا تنسوا تعملوا like like و share. انا يعني انا يعني شفت مبسوطة عشان جبت هدول الاشياء اللي انا كان نفسي اجيبهم من زمان، من قبل اسبوع. كنت دائما ارجع من المدرسة اشوف يا ترى امي جابت الاشياء من SHEIN ولا لا. بفتش كل البيت عشان امي عندها اخباء سرية بالبيت بفتش فيها. اسبوع طالبيته واجا، وكنت مخبيته عنها على ال weekend وقت بتفتح الطلبيه عشان ما تبدا فيها. ولهون بكون خلص الفيديو، لا تنسوا تعملوا like و share و subscribe. انا لو تشوفوا فرحتي من جوا. خليها مبسوطة، ويلا bye.